السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على كيفية الربح من الإنترنت، لكن غادي نهضروا بالخصوص على les freelanceurs، parce que الربح من الإنترنت يوجد عدة طرق. Donc les freelanceurs ça veut dire أي واحد تكون عنده par exemple موهبة، تكون un développeur web desktop، يكون un designer، يكون par exemple يميتريزي la traduction، يهضر des langues، عنده voix شابه، يبغي يغني. Donc كاين des sites، هادو les sites ينسكري فيهم ويخدم بهم وفيهم الدخل. غادي نهضروا على quelques des sites المعروفين والملاح. نبداو بال site Freehali. هذا ال Freehali c'est un site كرياوه des startups des Algériens. هذا le site يخلصك بالدينار، دينار جزائري. هذا le site كيفاش؟ Un client خاصو un besoin، يحط le besoin تاعو، وكاين par exemple نتا تحط le service تاعك ولا تحب تاكسيدي ال besoin هذاك، تخدم له السيد هذاك، bien le client يخلص ال Freehali، وانت كي تكمل ال projet تاعك وتمده له ويفاليديه، يخلصك ال Freehali ويدي معاك des pourcentages. Donc فيه plusieurs، فيه business and consulting، design، programmation، marketing، rédaction، ثم اي موهبة تكون عندك تقدر تحطها. Donc il suffit برك تانسكري في le site، تفاليدي بال numéro téléphone تاعك وتبدا تحط le besoin تاعك. Mais parfois ماشي غير تحط ال besoin تاعك وتستنى، non، parfois لازم تشوف، ما تحطش غير le service تاعك، تشوف le besoin تاع le client وتنيغوسي معاه même في الدراهم، parce que هو غادي يحط ال besoin تاعه ويحط parfois قال بها بشحال تخدموه لي. Donc انت il suffit برك تنيغوسي معاه، واذا كان فهمت معاه donc تبداو الخدمة. كاين d'autres sites اللي هو Fiverr. Fiverr هذا ثاني site شباب بزاف، تقدروا تخدموا به، نخلصكم بالاورو، بالدولار، donc كيما تحبوا. و le Fiverr ثاني فيه des services كيما presque كيما Freehali، لازم تكون soit designer soit développeur، تقدر تخدم des logos، تميتريزي par exemple Illustrator، illustration، donc Illustrator عفوا، تميتريزي des logos هكا، تقدر تخدم des logos ولا تخدمهم وتبيعهم وتخلص عليه ثاني. كاين d'autres sites اللي هو خمسات. هذا خمسات تاع العرب، ça veut dire كاين des gens ما يميتريزوش اللغات، ni français ni anglais ni d'autres langues، par exemple يميتريزو العربية مليح مليح، ياكسيدو هذا le site parce que فيه العرب وما فيش بزاف des Algériens. Donc هذا le site ثاني مليح، تحط le service تاعك و chaque service 5 dollars، chaque service donc 5 dollars. و à savoir le projet تاعك، la durée تاعو et cetera، parce que لازم تحترم المدة اللي دير فيها ذاك ال projet تاعك ثانيك. نروحو كاين d'autres sites، هو c'est un site français اللي هو 5euros.com. هذا le site يخدم ب le même principe تانيك، ثاني لازم تكون développeur، تكون تميتريزي je sais pas انا rédaction et cetera، même تكون عندك voix شابه ولا ثاني تبغي تغني بها، فيه plusieurs choses. كاين هذا ثاني 5 اورو، ثاني site شباب. كاين d'autres sites اللي هو Upwork. Upwork ثاني تكون développeur mobile، web designer، ثاني تقدر تانسكري في le site هذا ويخدم ب le même principe، toujours le client يخلص le site، le site من بعد كينا يخلصك باه يدي معاك des pourcentages et cetera. كاين d'autres sites اللي هو 99 designer designs. Donc هذا le site dédié beaucoup plus غير جماعة design اللي يخدموا Photoshop، اللي يخدموا des logos، اللي يخدموا surtout هادو جماعة les designers، donc يخدموا به بزاف، même يلحق حتى 100 dollars logo. Donc à savoir le besoin تاعك. كاين d'autres sites تانيك اللي هو Coder.com. هذا Coder.com هو beaucoup plus dédié les développeurs web اللي يخدموا des sites e-commerce، même des graphismes et cetera. Donc هذا تاني site تقدروا تدخلوا منه الدراهم وتحطوا les services تاعكم وتبعوا même les besoins تاع les clients et cetera. Mais كاينه حاجة، لازم في ال freelancer لازم تخدم، parce que علاه؟ كاين des freelancers يطيروا، يخدموا bien، ما يحبسوش. Donc باه انت فاني تخدم وتدي دراهم لازم لك تخدم، لازم لك تسهر، لازم لك دير le service تاعك يكون مليح والخدمة تاعك تكون مليحة باه الناس تولي دوموندي منك des services et cetera. كاين d'autres sites اللي هو 404 Works، هو نفس الشيء فانيك، c'est un site مليح بزاف. هادو les sites غادي نحطهم لكم كاع في ال description، donc pour les freelanceurs اللي يحبوا يخدموا ولا اكسيديو هادو les sites. Donc مليح لهم بزاف. اذا كانوا des Algériens انا نقول لهم روحوا لفري هالي parce que c'est pour les Algériens ويخلص بالدينار et cetera. وتحبوا ثاني d'autres هادو les sites ثاني تيجم كيما خماسه ثانية ومليح بزاف، Fiverr et cetera. وكاين هذا Freelancer هذا ثاني site شباب بزاف، mais فيه بزاف جماعة الهنوده، les Pakistanais، كلش. Donc لازم تخدموا bien باه يكون تقدروا تبيعوا les services تاعكم et cetera. Donc شكرا على المتابعه.